السلام عليكم خوتي، 3 تاع الصباح اماجدي بعث لي prod عجبتني. عندكم بزاف ما شفتوش طراب كينغ فوق la prod تاع اماجدي من بيك بوبا وقيله. واش رايكم نروحو دوكا؟ ريبونديو لي بصح نروحو دوك نسجلوها freestyle ونتلقوها لكم plus tôt possible. تحبوا غير غدوه، غير غدوه كيما تحبوا. مع la routine اللي كاينه في راب دي زاد غنديرو لكم freestyle. Bon واجبوني قبل، عبالي توحشتو طراب كينغ فوق ال beat تاع اماجدي. Peace واجبوني. هي رباعي نايضه يا خويا، يا خويا راكو نايضين، ça fait plaisir. 4 غير. Bon زيدو جاوبوني على حاجة، واش راكو حابين ال freestyle هذا يكون ego trip ولا rap conscient ولا rap vécu؟ كيش راكو حابينو؟ Mélodique carré. Bon هو l'instru اللي بعثهولي رايح trap essentiel و اماجدي وكاين تجاوب. دوك نطاقيه نوضه. Bon هو على نايض، ماذا بيك تفتح استوديو، راني جاي ليك دوكا. نوض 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 تخدم. هاوليك راني طاقيته لكم، نوضوه قولوا له جاي طراب كينغ. Train and go get it. They label me menace. They know I'm that nigga. My haters admit it. Candy painting his.